ए मुसा गिंटी वरला ده بكيلو شنو صبر يلك بس pasa مساله ultima ni negative होगा अगर हम बाबू ले गए कार में أخو اشتاق أسي زي ده وان برو ده غادي زوج سبرير لك لا لسال الموت وصوته وانا اشتاق أسي دقيق كوي والله اشتاق هذه تزرد من تحتلي شوي نانا إلا كنت غليش مرة ديتا أواس مياسي بازورة ليجينو نانا مرسيل لا جيب زو